اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واذا سمعوا ما انزل الى الرسول كرا اعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا فاكتبنا مع الشاهدين وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع ان يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين فاثابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الانهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. يا. تحرموا طيبات ما احل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين ve külü minme razagaküm allah halalen tayyiba ve tegullaha lezî entüm bihi <applause> لَا يَأْخِذُكُمُ اللَّهُ بِاللَّغْوِ فِي إِيمَانِكُمْ ولكن آخذكم بما عقدتم الأيمان فكثارته إضعام عشرة مساكين من أوسط ما تطعمون اهليكم او كسوتهم او تحرير رقبه فمن لم يجد فصيام ثلاثه ايام ذلك كثاره ايمانكم اذا حلفتم وحفظوا ايمانكم كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون. يا الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فنج لعلكم تف لحون. إنما يريد يريد أن أن بينكم بينكم العداوة والبغضاء في والخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون وَأَضِيعُوا اللَّهَ وَأَضِيعُوا الرَّسُولَ وَاحْذَرُوا فَإِن تَوَلَّيْتُمْ فَاعْلَمُوا أَنَّ مَا عَلَى رَسُولِنَا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ لَيْسَ عَلَى الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ جُنَاحٌ فيما ضعموا إذا متقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسن والله يحب المحسنين يا أيها الذين آمنوا لا لو انكم الله <سؤال> بشيء من الصيد <سؤال> تناله <سؤال> ايديكم ورماحكم ليعلم الله <سؤال> <سؤال> من يخافه بالغيب فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم يا آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم ومن قتله منكم متعم فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوى عدل منكم هد يم بالغ الكعبه او كفاره ضعام مساكين لو أو عدل ذلك او عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره فَاللَّهُ الله عما عم سلف ومن عاد فينتقم الله منه والله عزيز ذن